السلام عليكم اخوت، جيتكم بهذا الجزء الثالث غيكون هو الجزء الاخر في هذه القصة. غنعاود لكم بالتفاصيل. المهم كنت غادي انا سولت الحاج، قلت ليه واش هذا هو السماوي؟ قال لي لا. قال لي ولكن غنقول واحد الهضرة غتبقى بيني وبينك. هاد الواقع هذه اللي كتشوفها مكتوبة ما تعرفش تقرا، اللي فيها حروف الحاء والما والها. قلت ليه صعيبة. قلت ليه شنو؟ قلت ليه هذه هي اللي باش كنستخدموا بها السماوي. انا قلت استغربت، قلت ليه لا ما نقدرش ندير معاك هادشي. هو باش تبتني قال لي الا بغيتي فلوس صحاح وداكشي اجي تبعني ونقول لك شنو كاين. من بعد بقيت غادي معاه، قال لي انا غندير راسي مريض ما كنشوفش، غندير نضاضر، غندير عكاز، غنبقى غادي معاك وتشوف كيفاش تستعمل. مشيت كما القاعدة مع انا كنت عارفه الدوار ديك الساعة حفظتو مزيان. مشيت عند هاد المراة قلت لها واش سميتك هي طان طان؟ قالت لي اه. قلت لها راه هاد الحاج مسكين خصك تعطيه. قال لي علاش نعطيه؟ قلت لها خصك تعطيه 500 درهم. الحاج معاه دواء ويطلق السماوي. من بعد فاش مشات هذيك خيتي ما عرفت شحال عطاتو، 500 درهم ولا 600 درهم. الحاج خداها، مشينا انا وياه. من بعد بدينا كنحسبوا الفلوس، شحال عطاني ديك 500 درهم؟ عطاني منها 100 درهم. من بعد وليت كنطلب الغلا. قلت لي 500 درهم راه ما تقدكش. قلتها للحاج، قال لي واخا ولدي غنديك شوف شي سيده لاباس عليها وسير عندها وقصدها وجمع المسائل ديالها، ويلا منين تكون غادي نمشي معاك انا نوريك الطريقة كيفاش. من بعد مشيت بقيت كنقلب، لقيت واحد الدري يلاه خارج من البنكه عنده طوموبيله غزاله. مشيت تبعت بقيت تابعو، سولت على هذوك سولت على داك الحي، هذوك الدراري اللي كاين اللي ساكنين حداه. قلت لهم واش كتعرفوا هاد فلان طنطا؟ قال لي راه سميتو سيمو، والدي من اولياء الصالحين. المهم بقيت كنجمع المسائل، جمعتهم كتبتهم في ورقة اللي في دماغي. مشيت عند الحاج قلت ليه انا جبت لك كاع المعلومات ديالو. قال لي الحاج يلا معايا. من بعد فاش قربنا لدارو بقينا كنتسناو يخرج، بقينا كنتسناو ساعة ساعتين 3 سوايع. المهم حنا درنا واحد الفراشة في الارض بقينا كنصبرو تيخرج لينا. من بعد فاش خرج قال لي الحاج وراش، قال لي الحاج سير قصدو. مشيت قصدتو قلت ليه السلام خويا كي داير لاباس بخير؟ معنا ديك الساعة كانت عندي حلاوة ديال اللسان. قلت ليه واش سميتك طنطا، كنيتك، والديك، الخدمة ديالك، كاع المسائل ديالو جمعتهم. هو قال لي باش عرفتي هادشي؟ قال لي راه عرفتو. الحاج ديك الساعة دوا. قال لي سميتو الحاج في اللحظة قال لي اولدي راه بغيتك توصلني ها بالعاني باش يقرب حداه. منين قرب حداه استغل الفرصة. قال لي شنو؟ قال لي بدا كيطلق دوك الشعوذة ديالو والسحر. قال لي بغيتك تجيب لي 5000 درهم. مشى الدري مشى الدار بدا كيقلب على هذيك الفلوس، جاب لنا 5000 درهم. من بعد فاش مشينا الدري يلا عاق، ومنين عاق الحومه كاملة كتسايق الخبر. الحاج شنو قال لي؟ قال لي وهي كتقرب شي بلاصة اللي كنتي مشيتي ليها البارح ولا البارح استغنى فيها بنادم. قال لي لا، خليت تدور واحد عام عاد رجع ديك نفس البلاصة اللي رجعتي ليها، ديك الساعة يكونوا نساو. قلت لي واخا الحاج. من بعد هذيك 5000 درهم اللي كانت عندي عطيتها الحاج. شحال عطاني منها؟ عطاني منها 1000 درهم. قلت ماشي مشكل واقيلا ابدي هادشي علاش عطاني 1000 درهم. من بعد ما هذيك 5000 درهم ولاو قسموا انا وياه نص نص، ما بغيتش نهضر ديك الساعة. المهم انا مشيت قلبت على شي واحد، ولات خدمتي هي تشوافيت وتقلبت، هذه هي خدمتي. مشيت عند شي واحد لاباس عليه عاوتاني. انا شنو كندير؟ كنتسنى بنادم يخرج حدا البنكه. بات ليا مرا كبيرة، مشيت قصدتها باش نعرف عليها كلشي. وديما انا فيما شي واحد كيخرج من البنكه كنبقى تابعو حتى للدار. المهم بقيت تابعه حتى للدار، بديت كنسول عليها المسائل ديالها. قالوا كيما القاعدة جابوا لي الدراري كاع الخبر، مع انا كنت كندبر عليهم ديك الساعة ولكن في الخفاء. مشيت رجعت عند الحاج، عطيتو المسائل ديال ديك المراة والحسابات كلشي. بقينا انا وياه غاديين، قربنا لديك الدار ديال ديك المراة، بقينا انا وياه جالسين عاوتاني، درنا فراشه في الارض، بقينا جالسين مع بنادم ما كيبغيش يخرج ديك الساعة دغيا. بقينا ساعة، ساعتين، 3 سوايع. المهم فاش خرجات سولتها، قلت لها واش سميتك فاطمة، كنيتك، سميت والديك، ها خدامه، كنتي البارح شنو كديري؟ قالت لي باش عرفتي هادشي؟ قلت لها راه عارف، انا راه ساكن غير حداك. من بعد الحاج طاحت لي ديك الورقة اللي فيها السماوي. انا في ديك اللحظة هو كان داير نضاضر، كان داير راسو عور ما كيشوفش، بالعاني. انا خديت منه الورقة ديك الساعة فاش طاحت لي، مشى عند السيدة سولها، بدا كيقول لي ديك الهضرة ديالو اشنو كاين. المهم الورقة ديال السحور، قال لي عطيني 5000 درهم. مشات ديك الساعة، مشات للدار جابتها لينا. من بعد مشينا انا وياه في الطوموبيل، كان هاد الساعة هادي كانت مشى في الطوموبيل ورجعوا في الطوموبيل في هاد الساعة. شنو قلت للحاج؟ قلت لي واش كاين التدوير، وعطاني عاوتاني 1000 درهم. من تماك عرفت الحاج راه باغي يستغني، باغيني على مصلحته، ماشي كيعطيني هو 1000 درهم على قبلي انا باش يتهلا فيا ولا يدير معايا المزيان ولا شي حاجة، كيعطيني 1000 درهم على قبل مصلحته باش نبقى نعاونو مرة اخرى. انا شنو درت مع ديك في اللحظة؟ كنت ذكي بزاف، قلت للحاج غيبقى يستغني ديما هكا. مع انا كنت حافظ الدروبه وكنت عارف كيفاش نهضر، كنت كنمشي مع الحاج نسمعو شنو يقول. المهم وليت حافظ كلشي. اشنو درت؟ خديت الورقة، خديت كلشي، مشيت سافرت، رجعت ديك المدينة ديالي القديمة. من بعد فاش تعلمت كلشي بقيت كندور على الدروبه ونجمع المسائل والحسابات، ونمشي نوقف على واحد نسولو نقول ليه سميتك. كانت عندي ورقة ديك الساعة وكنت معلم من الحاج، علمني كلشي. كنبقى معاه هضره الحلاوي ديالي ديال اللسان حتى كيجيب لي داكشي اللي عنده. من بعد كناخدو، بقيت كنجمع، بقيت كنمشي عند هذا هذا هذا، تا ولا معروف داك السحر، كلشي ولا كيدور عليه. جات واحد المراة وقفت عليها، قلت لها واش سميتك، هي هذيك كنيتك، كلشي اي حاجة كيوقع ليها، كان اي حاجة كيوقع ليها قلتو لي ديك المرة. المهم تصدمات هي، فاش تصدمات انا استغلت فرصة ديك الساعة، قلت لها جيبي لي 5000 درهم، مشات جابت لي 5000 درهم. ديك الساعة يوميا كنت كنجمع الفلوس، هذا يعطيني هذا يعطيني. شنو من بعد وليت درت الدار شوية، جوج محلات. من بعد فاش درت واحد 6 شهور جبت خدامه ديالي دوك المحل، سولتهم قلت لهم الجوقه هذه كاملة اللي نايضه في المدينة علاش؟ قال لي راه واحد السيدة راه ماتت بسبب السحر. وانا فاش قال لي مات بسبب السحر سولته قلت ليه كيفاش؟ قال لي راه واحد السيدة وقف عليها واحد قال لها سميتك كنيتك كلشي، مع تصدمات هو استغل الفرصة. منين عطاتو داكشي اللي منين عطاتو دوك الفلوس الصحيحة اللي كانوا عندها، شنو دارت هي؟ مشات انتحرات. علاش انتحرات؟ بغات تخلص العملية ما لقات منين تخلص، بقات كدعي تدعي تدعي مع كثرة الدعيان ما قدرت تاكل ولا شي حاجة، بقات هكاك حتى ماتت. وانا بقى معذبني ضمير ديالي، بقات شاداني من ديك النخسه اللي كاينه هنا، بقات شاداني مزيره عليا. واخا كنبغي سميتها درت كلشي باش تحيد، شريت الدوايات شريت كلشي باش تحيد هاد النخسه، ما بغاهاش تحيد. هادشي نهار بعد نهار. بسو درت قلت نمشي نتبلى على الله ننسى دوك المشاكل اللي عندي، والو. واخا تبليت، واخا كنخسر فلوس صحيحه في البلية وكلشي من نعاس الناس ما بقاش كيجيني. وانتم عارفين واحد الا ما كانش كينعس راه صحته كتدمر صافي. من بعد اشنو وقع؟ هادشي من دازت شهر مشيت درت فحص ديالي، لقيت بانني راه مريض بالسرطان. من بعد وليت خاصني فلوس صحيحه، خاصني فلوس صحيحه باش ندوز حصص ديال ال chimio. شنو بعت دوك المحلات ومع ذلك ما قدنيش فلوس، بعت الدار و فلوس ديال ال chimio صحيحه كاع ما قديت عليهم. شنو درت؟ مشيت عند الجامع بديت كنطلب الله يرحم بها الوالدين شكون عنده صدقه في يد الله. المهم بقيت هكا باش نجمع الفلوس ديال الدواء والو، وكنت كاريه، وكنت كنجمع الفلوس ديال الدواء والكرا مع كنت كاريه حدا واحد الجار عندي واحد البويته ديك الساعة، الفلوس ديالي ديال الحرام كلهم مشاو ديك الساعة. المهم بقيت هكا. بعد هكا عرفت بان راه الحرام ما دايمش. من هنا القصة الثالثة الخوت. كي جاتكم قصة زوينه؟ اللي عجباتو يدير abonner، مازال جديد.